اهلا بيكم. ارجع اقول لكم تاني انه في حاجات في الطب كتيره قوي لم يقدرها الانسان والشعب العربي بشكل جيد. من ضمنها الشخير. الشخير من الحالات المرضيه اللي كانت بتعتبر في التراث شيء طبيعي، وكنا حتى لما بنفوت في الشوارع واحنا صغيرين في الثمانينات الكلام ده ونلاقي مكتوب مثلا عياده النوم، نتريق بينا وبين بعض. يعني ما كناش لسه دخلنا كليه الطب ساعتها في الثمانينات، نقعد بقى هو النوم كمان له عياده، ده مش عارف ايه. ده طلعت حاجه مهمه قوي لما دخلنا كليه الطب، بدانا نفهم. ومع تقدم السنين بقت دي عياده اساسيه في كل الكليات. عياده النوم، عياده امراض النوم وعلاج امراض النوم دي مهمه جدا. الشخير يا جماعه له تاثير سلبي جدا على المجتمع. الراجل اللي بيشخر يعني معناها انه مفيش اكسجين داخل كويس جدا اثناء النوم لجسمه، وبيصحى مصدع، فهتلاقيه راح الشغل مش قادر يركز لسه في الشغل. هو ده الموظف اللي انت بتدخل عليه في بداية اليوم وانت رايح كلك حماس بورقك في اول اليوم ونفسك ورقك يخلص، فتلاقيه رد عليك رد مش كويس. معلش فوت علينا بكرة يا سيد. الحمد لله الامور بتتحسن ومصر الجديدة احلى واجمل والدنيا ماشية، لان احنا عندنا ادارة قوية فماشية بتحسن وبتقدم كبير. لكن ده كان بيحصل زمان، وفي التراث جزء منه لسه موجود الحقيقة، جزء كبير، جزء من الإهمال الصحي للناس اللي بينعكس على ساعات أقول إيه، الراجل ده محدش داري بيه فعلا. الراجل اللي أنت بتتهمه إن هو صدع ومش قادر يرد عليك ورد عليك أجريسيف. ويمكن إحنا شفنا حادثة قريب، حادثة كده تعدي مرور الكرام على الناس، اللي هو إيه، واحد داخل، مش شرط، انا ما بتكلمش على حادثه معينه لكن ده بيتكرر. واحد داخل مصلحه فبيتعامل كعميل وبيتعامل مع خدمه عملاء بتاعه المصلحه دي، انا مش قصدي على حاجه معينه عشان ما حدش يزعل، وحصلت خناقه بينهم. ما حدش فكر ليه بعض الناس بتتخانق من غير ما تعرف بعض. واحد معادي واحد وبينهم عداوه فتقابلوا في يوم وتنافس ومش عارف ايه فاتخانقوا. في اسباب، هم غلطانين بس في اسباب. لكن شيء غريب وعليه علامه استفهام ان انسان يتخانق مع انسان ويضربه ويحصل عراك بينهم، معركه، وهم ما يعرفوش بعض اساسا، من 5 دقايق بالظبط ما يعرفوش بعض. ده شيء عجيب جدا. فده يخليني اقول انه اكيد في خلل نفسي، ده جزء نفسي والطب النفسي يكلمنا، لكن في كلام عضوي. لو بحثنا في الشكل العضوي هل ده نام كويس؟ يقول لك لا ما نمتش، اصل ما نمتش، معلش يا جماعه انا كنت متنرفز ما نمتش كويس. ما نمتش كويس ليه؟ عشان عندك اعواج في الحاجز الانفي، عشان عندك صعوبه في التنفس اثناء النوم، عشان عندك شخير. ما هو ده اللي معصبك. انا عصبي فعلا على طول، ده انا ما بطقش كلمتين على بعض، ده لما بيجي حد يكلمني في التليفون ببقى عايز اقفل معاه. قد يكون نفسي وقد يكون نفسي وعضوي، ما تستهونوش بالعضويه في الموضوع، العضوي يعني في الموضوع، لانه هو ممكن يكون سبب مهم جدا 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 للفيديوهات العنيفه اللي احنا بنشوفها في العالم كله. ما بتكلمش على مصر بس، مصر على فكره من اقل حاجات العنف في العالم. ده بره في اوروبا وامريكا في حاجات عنف خطيره جدا، اللي هو بقى واحد ماشي بالسكينه عمال يعور في البني ادمين. انت بتقول لي ما في، لا ده دي حادثه بيبقى معروف، لكن السفاح اللي بيقتل 70 وبيقتل 60 ده موجود في الجينات الخارجيه. الحمد لله ما عندناش الجين ده موجود في مصر. خلينا نرجع لحوارنا النهارده والممتع مع ضيفي العزيز المبدع. ضيفي هو الاستاذ دكتور هشام ابراهيم، استشاري الانف والاذن والحنجره، صاحب دكتوراه الانف والاذن والحنجره والعلاج بالليزر من كليه الطب جامعه القاهره وزماله الجمعيه العالميه والاوروبيه للشخير واثناء والشخير وامراض النوم، والاستاذ الزائر بمستشفى رويال كير. اهلا بيك يا دكتور هشام ومنورني. اهلا يا دكتور ايمن بيك. مرضك، انا هسالك سؤال قبل ما ندخل الحلقه. المريض اللي جاي لك عنده بيشتكي من شخير، وطبعا انت ما شاء الله بيقعد في العياده بينتظر شويه، بيتعصب ولا مريض الشخير؟ طبعا بيتعصب. طبعا اللي هو الويتنج قاعد بقاله شويه عبال ما يدخل معاه دوره. هو اساسا من غير اي حاجه متعصب، هو اساسا مخنوق، هو اساسا ما بيعرفش ياخد نفسه، مش طايق نفسه. اقول لحضرتك على حاجه، انا اللي متابعيني على اليوتيوب والبيج عندي، انا قريب جدا هننزل العيان ده قال كام جمله الحقيقه في منتهى الخطوره ومنتهى التاثر. قال جملتين بعد ما عملت له العمليه
وبفك له الدعامه، بصيت لقيته بيعيط. يعني بتعيط ليه؟ قال لي بعيط عشان انا بقالي 30 سنه تعبان، وبقالي 30 سنه زوجتي اللي قاعده جنبي دي بظلمها. قلت له بتظلمها في ايه؟ بتعصب عليه. بتعصب عليه. 30 سنه متعصب على اولادي، 30 سنه متعصب على زوجتي. ال10 ايام الاخرانيين اللي بعد ما مناخيري فتحت والهواء دخل جوه حلقي، انا بقيت شخص تاني في ال10 ايام دول، وبقيت هادي وبعتذر لهم وهعوضهم على السنين اللي هي كان اسلوبي معهم وحش. ده الاكتر من كده. وهو بيعيط بالدموع، والله اللي متابعني هيشوفوا الفيديو ده. قال انا علاقتي بربنا الفتره اللي فاتت كانت سيئه جدا. صح. ودي حاجه كانت الحقيقه يعني فاجئتني. يعني حتى الشخير والخنقه وكتمه النفس بتخلي الواحد من كتر ما هو هو متعصب مجهد ما بيقدرش يروح يصلي. مش قادر يروح فعلا. قال لي انا هرجع اصلي تاني، هرجع انتظم تاني، هصلح الجمله ملوش بقى. مبرر طبعا، بس ملوش يعني مبرر. بس يعني اقول يعني ايه، يعني لازم نضع في الاعتبار العوامل دي كلها. قال هصلح علاقتي مع ربنا تاني. الحقيقه يعني انا فوجئت جدا بالجملتين ربنا دول. يوفقك. فده مصداقا للكلام بتاع حضرتك، ان العصبيه وعدم والنرفزه وعدم النوم والتنشن اللي الشخص بيبقى فيه بيأثر على حياته بطريقه غير طبيعيه وغير حد يقدر يتخيلها. الامريكان لما بيعملوا افلام بيعملوها بحرفيه عاليه، خصوصا الناس المحترفين. هو للاسف على فكره يعني الناس برضه لازم تفهم ان السينما الامريكيه في ازمه كبيره جدا من اول 2013 و14 زي المصريين، بس بيعملوا برضه زي المصريين. زي ما مصر بتطلع حاجات لمروان حامد كده فجاه، بتطلع تامر محسن فجاه يطلع حاجات حلوه، ان في شويه عباقره موجودين في مصر. امريكان برضه عندهم كده. يوم لما يعملوا فيلم حلو يعملوا ايه بقى؟ يجيبوا واحد، عايزين يجيبوا واحد مثلا بيعاني من مشكله عقليه، نوع من الغباء والبله، لازم يطلعوا عنده مشكله في التنفس وهو بيتكلم. يعني شوف الحرفنه بقى، يطلعوا عنده مشكله كانه اخنف، كانه مش قادر ويطلعوه لو بينام. يعني هو حد بيصحيه بقى في افلام يعني كده يطلعوه بيشخر، يطلعوه بيشخر عشان يربطوا. طبعا يربط. لا ده هم حريفه قوي، ملاحظه هايله، حريفه جدا جدا في الفكره دي. ان هم يطلعوا البني ادم او الست الغبيه بيربطوها بكده. بس خد بال حضرتك، عمرهم ما هيربطوا بحاجه زي كده وهو مش متاكد ان في ارتباط. يعني مش بيعمل دول بيدرسوا بالظبط كده، لا بدراسه. دراسه بالظبط كده. لا ده هم عندهم المورفولوجي بتاع الوش نفسه. بيجيبوا مثلا عايزين يعملوا فيلم يطلعوا ايديوت، يطلعوا بلهاء، واحد ابله، فيعملوا له مورفولوجي شكل مميز جدا. تعالى بقى نبص للضغط والسكر، ايه علاقته بقى بالشيخ؟ الضغط والسكر ده يعني الابحاث الحديثه جدا اثبتت ان مريض الشخير لازم يتاثر، عنده مشاكل كاعراض جانبيه للشخير، مشاكل في القلب، مشاكل في الضغط، مشاكل في السكر. واحنا يعني زي ما بنقول احنا درسنا الحاجات دي وفي الحلقات اللي فاتت، وقلنا ازاي ان مريض الشخير الضغط بتاعه بيتاثر. ده الاكتر من كده كمان، ان كتير جدا من العيانين بعد العمليه، طبعا اللي هو الشخير اللي هو تايب 1، قصدي الهايبرتنشن تايب 1، اللي هو بعد العمليه بيجي لي يقول لي حاجتين. اول حاجه يقول لي ابتديت انتظم في ضغط الدم عندي، ما بحتاجش ان انا اخد ادويه خالص. واذا كان ضغط الدم عنده بقاله فتره طويله وعالي وغير منتظم، يبتدي ينتظم مع العلاج. مريض الشخير لازم يبقى عارف ان هو بيوصل لمرحله علاج الضغط بتاعه ما بيأثرش معاه 100%. دي من مضاعفات الشخير. من مضاعفات الشخير على طول الضغط بيبقى ملخبط. وانس ان هو الشخير انتهى واتعملت العمليه بتاعته، الضغط بيبتدي ينتظم يا اما بينتهي. طب انا عايز اروح لكمان حاجه مهمه قوي، لانه في ناس عندها اعتقاد ان هعمل عمليه الشخير دي هترجع تاني، هعمل عمليه الشخير هترجع تاني. هل ده حقيقي؟ ابدا ابدا، ما فيش عمليه شخير بترجع تاني نهائي ابدا. ليه؟
لان فكره عمليه الشخير اولا بنصلح الحاجز الانفي. عمرك حضرتك سمعت ان واحد مثلا ايده اتكسرت واتصلحت، وبعد ما اتصلحت وبقت تمام رجعت اتعوجت تاني؟ الا لو كسرها تاني. الا لو كسرها تاني او كانت العمليه غلط. هو بالظبط كده الحاجز الانفي. الحاجز الانفي لما بيتعمل مظبوط عمره ما يرجع تاني. طيب فكره عمليات الشخير ده احنا اللي باين قدامنا ده الشيفر، واحنا بنصغر بيه غضاريف الانف. طيب عمليات الحلق فكرتها ايه؟ ببساطه جدا عمليات الحلق فكرتها ان احنا بنعمل تجميل لسقف الحلق، ان احنا بنعمل فايبروزس او تليف في جزء من الحلق. هذا التليف عمره ما يرجع مره تاني، عمر ما الانسجه ترجع مره تاني حيه. استحال، او مش بلاش كلمه ما ترجعش حيه، عمرها ما ترجع تاني بالالاستيسيتي او بالمرونه اللي كانت فيها قبل كده. فعشان كده عمليات الشخير ما بترجعش. طب اللسان المتضخم، اعوجاج الحاجز الانفي كاسباب للشخير، اللوزتين المتضخمتين، اللحميه، كل دي اسباب، كل واحده ليها عمليه الشخير تيلورد. بالظبط كده. شوف حضرتك سؤالك مهم جدا، وكتير جدا من الناس لما بتجيلي وبنعمل لهم المنظار واعمل لهم الفحص وابص الاقي عندهم مثلا يا اما 2 ليفلز او 3 ليفلز من الجراحات، سواء كانت في الانف او الحلق او منطقه اللسان وتحتيها. يسالني سؤال: طب يا دكتور ما نعمل الانف بس، ما نعمل الحلق بس؟ طبعا لما اقول له اجابتي بتقول ايه؟ استحاله ان العيان يتحسن لو عملنا له جزء من العمليه والجزء الثاني ما اتعملش. طب برضه ليه؟ لان موضوع الشخير عباره عن انبوبه فيها 3 سدات. لو ال3 سدات دول انا شلت سدتين، مش هقول واحده، لو شلت سدتين وفي نقطه في التيوب دي مسدوده، عمر ما الهواء هيدخل. هيفضل برضه النقطه الثالثه سد مجرى التنفس وكاننا ما عملناش حاجه. عشان كده الكي والتريك في موضوع الشخير ان احنا لازم نعمل دايجنوزس كويس جدا، تشخيص كويس جدا، وكل نقطه موجوده بتعمل سد في مجرى التنفس لازم تزال وتتحسن بنسبه 100%. العمليه بتعمل على مرحله ولا 2 ولا 3؟ لا مرحله واحده. مفيش عمليات شخير على مرحلتين و3 ابدا، مفيش حاجه اسمها كده. السؤال المهم يعني حتى لو العمليه فيها اكتر من ليفل، حتى لو فيها اكتر من مستوى في الانغلاق، طبعا كله بتعمل في مرحله لا واحدة. كله بتعمل في مرحله واحده. ما فيش عندنا حاجه اسمها النهارده اعمل لك عمليه وبعد 6 اشهر العمليه الثانيه. طب هو مش هيتحسن. هو متخيل حضرتك ان في حد عيان نعمل له عمليه شخير واقول له بعد 6 اشهر نعمل العمليه الثانيه وهو اساسا بعد العمليه تقول ما اتحسنش؟ هيجي يعمل ايه؟ طب اذا كان العمليه الاولانيه ما حسنتنيش هدخل اعمل عمليه ثانيه؟ لا يمكن طبعا. مش الفكره عمليتين، هي فكره ان احنا لازم نحسن عيان الشخير. غرفه عمليات نفسها الشخير مختلفه عن غرفه العمليات التقليديه بتاعت الجراحات الاخرى؟ ده سؤال حلو بقى. يعني ما يسالوش الا دكتور يعني. شوف حضرتك، اكيد وخاصه في اخر 10 سنين تجهيز غرفه عمليات الشخير بيختلف عن تجهيز غرفه عمليات انف واذن عموما ويختلف عن تجهيز غرفه العمليات بصفه عامه في اي مستشفى. انا ما بتكلمش في الماديات، لكن انا بتكلم في نوعيه الاجهزه اللي موجوده. عشان كده عيانين كتير جدا يجوا يقولوا لي يا دكتور هشام ما تيجي تعمل لنا العمليه في مستشفى سين، مستشفى عاليه جدا وفخمه جدا، بس ما ينفعش. ليه؟ لان الاجهزه المتواجده في حجره عمليات الجراحات الشخير مختلفه تماما. يعني احنا عندنا مثلا مناظير كامله، عندنا جهاز الراديو فريكونسي التردد الحراري، عندنا جهاز الكوبليشن، عندنا جهاز الشيفر، عندنا اللوبس اللي بتكبر العمليات. الاهم من ده كله الحقيقه التخدير ومناظير التخدير والتكنولوجي والطريقه اللي بنخدر بيها العيانين الصعب، لان كل عيانين الشخير صعب تخديرهم. فانت محتاج حاجتين: محتاج طبيب محترف في شغل الشخير، محتاج اجهزه نقدر ننيم بيها عيان الشخير، سواء كان فايبر اوبتيك، سواء كان الحاجات الريجيد. هو غرفه عمليات الشخير مختلفه تماما. حتى المساعد اللي بيساعدني
لازم يكون محترف في شغل الشخير. حتى الممرضات محترفين في الكلام ده كله. البوست اوبراتيف اللي ما بعد عمليه الشخير، اللي هي الريكفري، اللي احنا الاوضه اللي بينام فيها ويبتدي لمده ساعتين 3 وبعد كده يروح. كل حاجه مختلفه، كل حاجه مختلفه. لما نشوف عيان اللي بيعاني من الشخير ده، زي ما قلت لكم، دي حالات مرضيه بس بيتسكت عليها سنين، زيها زي حاجات كتيره. مثلا يعني عندنا في الطب ناس كتير مثلا يقول لك انا عندي سكر بقاله 30 سنه، ضغط بقاله 20 سنه، عندي مشكله في الركبه بقالها 15 سنه، الشخير بشخر بقالي 20 30 سنه. مصر فيها حاجات دي بقى تاخد فيها مركز اول زي ما كده في الجراحه كنا لما نشوف مثلا طحال كبير قوي سموه ايجيبشن سبلين، لان هم ما بيشوفوش في حته تانية غير ان الطحال يبقى كبير قوي، الناس ساكته عليه. كبد مندوزه دي ما كانتش شافش في اي حته تانية، الناس ساكته على الفاريكو، يعني على حاله معينه لغايه لما زادت. الصبر على الاشياء مش في الحاله الطبيه يا جماعه، دي مش مكرمه، ده تصرف خاطئ لازم يتغير. طب نسمع كلام الناس ونشوف تعبيراتهم، خصوصا بعد فتره طويله بتكون ازاي. هشام محمد رشاد، سن 64 سنه. كنت بعاني من انسداد في الانف بطريقه فظيعه. يعني كنت من فتره طويله حوالي 3 4 5 سنين كده كنت بشتكي من انسداد شويه في الانف، وبعدين زادت من سنتين كده اكتر، فحصل انسداد خالص بقى، فبقيت بتنفس من الفم بس. وبعدين رحت لكام دكتور، يعني كل دكتور كان ليه تشخيص معين. يعني كنت عايز اعمل عمليه، فقالوا لي لا مش هتنفع العمليه عشان السن كان كبير 64 سنه. هنا السن هل هو عائق امام هذه النوعيه من الجراحات؟ الحاجه الثانيه طبعا سؤال مهم قوي، هل الكوبليشن راديو فريكونسي الناس بتعتبره او فاهمين ان هو نوع من الجراحه، ولا لسه بيعتقدوا ان ده شيء غير الجراحه؟ سؤالين في منتهى الاهميه. اولا السن سؤال متكرر، والحقيقه بيجي لي ناس كتير جدا وبزعل جدا لما يجي لي حد يقول انا يعني اتقال لي ان السن عائق. يعني ايه كلمه السن عائق؟ يعني واحد عنده 70 سنه 75 سنه وبيموت وما بيتنفسش وما بينامش، ايه المشكله ان انا اعمل له عمليه؟ ده ايفن حتى لو هو عنده مشكله صحيه ان اوبرابل ان هو ما يدخلش اوضه العمليات، النهارده بيتعمل له بالبنج الموضعي يا سيدي، نحسنه 50%، يعرف ينام، يعرف يعني يكمل بقيه ايام حياته ان بيس. فطبعا السن الحقيقه من دي 1 لغايه دي يعني النهايه ما عندناش حاجه اسمها. احنا جبنا حالات كتير جدا، عملنا حالات كتير جدا لغايه 77 سنه و78 سنه عمليات شخير كامله باللوز، بسقف الحلق، بالحاجز الانفي، والعين بيتحسن، وكلها دوكيومنتد على اليوتيوب. دي حاجه. سؤال حضرتك الثاني اللي هو الكوبليشن والراديو فريكونسي، هل بيعتبروا من الجراحات؟ سؤال مهم جدا بتسأله يومين. هو يا دكتور هشام هتعمل لي عمليه بالجراحه ولا بالليزر؟ ما هي الليزر والكوبليشن ده جراحه. ما هو بالظبط كده. هتعمل لي العمليه بالجراحه ولا بالكوبليشن؟ الحقيقه البرنامج بتاع حضرتك احنا بنرفع فيه الثقافه الطبيه بطريقه يعني سريعه جدا الحقيقه. فبكرر من المره المليون ان التولز اللي احنا بنشتغل بيها، اللي هو سواء كوبليشن، سواء راديو فريكونسي، سواء ليزر، كل دي اجهزه بنشتغل بيها شغل الجراحه. دي بالظبط بديل المشرط. هو ده اللي انا عايز اوصله للناس. المشرط كان بيقطع ودم والطريقه قديمه، لكن النهارده بنستبدله بطرق حديثه زي الكوبليشن، زي الراديو فريكونسي، بيقطع بدون دم، بيقطع بدون حراره، بيقطع وبيلحم في نفس الوقت، مفيش نزيف، مفيش الم. كل يوم النهارده بيطلع حاجه جديده، لكن هي كلها تولز وادوات عمليات باجهزه جراحيه. هي كل الهدف دلوقتي في التكنولوجيا في العالم الجراحي هو استبدال يعني ادور على حاجه غير المشرط، اقطع بحاجه غير المشرط وغير الازميل في العظم، ادور على شيء يخفف الدمج
اللي بيحدثوا الحالات الحاده، لان كل حاجه ليها حاجه. يعني ما زال المشرط هيفضل طول عمره موجود، المشرط ده اداه جراحيه مهمه جدا جدا جدا. هنسمع بعد المريض وهو بيكمل حكايته، لكن كالعاده الحوار معك ممتع ولا اريد ان ينتهي. اشكرك يا دكتور ايمن حبيبي، أشكرك شكرا جزيلا على زيارتك الجميلة. ضيف العزيز المبدع دائما الأستاذ الدكتور هشام إبراهيم، استشاري الأنف والأذن والحنجرة واستشاري العلاج بالليزر وصاحب زمالة الجمعية العالمية والأوروبية للشخير وأمراض النوم، والأستاذ الزائر من مستشفى رويال كير بالخرطوم. كان ضيفي في واحدة من حلقاته الراقية جدا في عالم مثير. الأنف والأذن والحنجرة يظل عالم أسير مليء بالأسرار حتى على أهل الطب. هذا البرانش كان ولا يزال غرفة ذهبية مغلقة ينظر إليها المتخصصون الآخرون بمزيد من الإعجاب، وخصوصا أن كل حالات الأنف والأذن والحنجرة بترتبط ارتباط وثيق بفروع الطب الأخرى. حدث ولا حرج. ففي البطنة نحن في السكر وفي الضغط وفي اضطرابات القلب وفي الأزمات القلبية ننظر أيضا إلى الشخير. في الشست في الصدرية الالتهاب المزمن وعزمة الصدر ينظروا إلى الحاجز الأنفي، وبرضه ينظروا إلى الشخير. تأثر النوم والمشاكل النوم والناس بتوع المخ والأعصاب ومش عارف إيه ينظروا للشخير. الأنف والأذن ما أجمل هذا البرانش وما أكثر أصحابه حظا. خليكم دايما مع الدكتور. العمليه ما خدتش يعني اكتر من ساعه و10 دقائق بس. حسيت بتحسن بعد ما شال الفتيل، وبعد اسبوع بالظبط كده 10 ايام بالكتير شال الدعامات. بصراحه استريحت نفسيا، مش لاي اهداف تانية. بصراحه انا استريحت نفسيا، حتى كان كتمه القلب نفسها مع الانسداد كانت عامله لي مشاكل جامده.